السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا مشاهدين العزاز؟ معكم ابو الزاهر الاصلاحي يتحدث في قلب الحدث في جميع المواهب، من تمثيل، كوميديا، ضحك، فرفشه، افراح، محاره، سيراميك، تركيب مكسر. اي حد معاه سيراميك مكسر، انا بشتغل في سيراميك مكسر. تعالوا هنا اقربوا علينا شويه كده يا شباب. عندك السيراميك المكسر طبعا ده نظام شغل خرايط فرعوني، نظام خرايط يعني على وضع السيراميكا ده، ولي على وضع السيراميكا المكسره، تحطها على الميزان تظبطها كده، تاخذ وزنتك ده يطلع تشكيل السيراميك يعني منظر الارضيات والطرقه منظر حلو. عاوز نرسم قلوب ونرسم ورد برضه بنرسم. شغل ابو الزاهر الاصلاحي طبعا في قلب السيراميك، محاره، سيراميك، جرانيت، جرافيت، سنتكس، جميع المواد، ديكورات، جبس، تركيب سقف مع كل حاجه، سقف معنا كل حاجه، مواهب، فرح، فرفش، كوميدي. حبيب المدينه ابو الزاهر يتحدث من آل جاد هنا بفرقه المعلم وائل، ومنور الدنيا ابو الزاهر، والناس حلوه وجميع الناس محبتني محبه في السلام، محبه من السلام. واضحك في وجه اخيك قبل ان تكون مغلول، يعني اضحك، الضحكه حلوه يعني صدقه في وجه الاخ المسلم. مش تعمل صدقه وتقول ده فلان اديته وده فلان. ده انت لو ضحكت لاخوك في وشه بس ابتسامه حلوه صدقه. ودي سيراميك هنركبوه، عيش معانا 10 دقائق، كم دقيقه معانا. ادي المونه نحطوها كده على وضعها، نسوي المونه كده، نظبط المونه كويس، واخدين نوضع السيراميك كده اهو، نحطه. شوف اي سيراميك على وضعها، ما تدخلهاش بالعافيه، على وضعها كشت كده وضعها، يبقى ايه خدت ايه مساحه بين دي ودي. اما الفارق دي شايفين الفوارق دي اللي هي دي باينه دي انا بحط لها اغلاقه صغير زي مثلا غلق زي دي، هنحطوه كده نظبط الموني، ندار الموني دي اللي هي الاغلاقه. اما ضيقه خالص زي كده دي هتفتح ويزيق ايه اسمنت ابيض. وعاملين ايه دلوقتي؟ رايكين؟ ده على اليوتيوب ان شاء الله. ماشي. ايوه. عاوزين اغنيه ولا حاجه؟ شغل اغنية. شغل اغنية يا ابني. شكرا. نور ابو الزهر. نور الدنيا يا ابو الزهر. يا زعمان. الزعامه باخلاقك، الزعامه بمحبه الناس، الزعامه تبقى هي باخلاقك العلي. بعيد الصالح باللي معاه والمعوشي والقول والقوايل، الله يقطع القول والقوايل، فلان قال وفلان ما قال. انا اكبر دماغي واطنش، بيني وبين نفسي معامله بيني وبين الله، يعني اتعامل مع ربنا قبل ما اتعامل مع الشخص. انا مالي باللي يقول واللي قال. والزعامه ليها اخلاقي، مش زعامه تبقى اضرب لك بعد كل روح والبيت يتخرب وجميل يا ربنا الهولي. انا امشي محترم يا محترم تحترم، واعمل ما بدلك طول ما انت متداري، وانكشف سرك بقحتك طول فاقي طنش. يلا سلام عليكم، اقفل يا وائل.